جيتك من الحدود. منين جيتك؟ زين. تهبه، يعني اللي اعرفه انه باكر اغلب الساسه واغلب الاسماء اللي راح تظهر باكر راح تكون متواجدة بالحدود، اعداد كثيرة بالحدود مؤمنة بفضل الله سبحانه وتعالى، وكنا ثقة. منو راح يروح الشيخ عبد الله؟ منو راح يروح للحدود باكر؟ يعني باحداث اوليه عصفوره تقول انه السيد مقتدى سيكون هناك، السيد الحكيم، الشيخ قيس الخزعلي، كثير من القيادات السياسية المؤثرة بالبلد ستكون غدا في الحدود العراقية. حدود العراقية السورية في مدينة القائم في محافظة الانبار، غرب الانبار. سيد مقتدى الصدر، سيد عمار الحكيم، الشيخ. هكذا بلغنا وهكذا وصلنا من اجل ان نكون بجانب هذا الامر. بالنتيجة شنو الرسالة اللي يريدون يوصلوها؟ قيادات واصحاب قواعد جماهيرية شيعية راح تكون على الحدود مع سوريا وبالانبار. انا اقول عراقية. انا اقول عراقية، شخصيات عراقية ان تدعم قواتها الامنية. البارحة شفنا وفد كامل برئاسة السيد حاكم الزاملي ابعثه السيد مقتدى الصدر، وكان حقيقة كان في دافع قوي لابناء القوات الامنية في بالحدود. اليوم احنا قبل نقول وين كنتوا وين كنتوا، اليوم خلي يوقفون على احداث بديهم، خلي يشوفون حتى الكل تتحمل المسؤولية.